اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد
സല്ലല്ലാഹു അലാ മുഹമ്മദിൻ വആലി മുഹമ്മദിൻ വഅഅതി മുഹമ്മദൻ അദ്ദറജത വൽ വസീലത ഫിൽ ജന്ന അല്ലാഹുമ്മ യാ റബ്ബ മുഹമ്മദിൻ വആലി മുഹമ്മദിൻ അജ്സി മുഹമ്മദൻ സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ മാ ഹുവ അഹ്ലുഹു اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم
يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم
يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم
يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم
يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم
يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم
يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم
يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم يا رب محمد وآل محمد صلى الله على محمد وآل محمد وأعط محمدا الدرجة والوسيلة في الجنة اللهم يا رب محمد وآل محمد أجز محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله